صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر، وارزقنا من حيث لا ندري، فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله. وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر، وارزقنا من حيث لا ندري، فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله. وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر، وارزقنا من حيث لا ندري، فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله. وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر، وارزقنا من حيث لا ندري، فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله. وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر، وارزقنا من حيث لا ندري، فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله. وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا
واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وارزقنا من حيث لا ندري فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وارزقنا من حيث لا ندري فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وارزقنا من حيث لا ندري فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وارزقنا من حيث لا ندري فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا وما تأخر وارزقنا من حيث لا ندري فلا أحد يعلم ما في قلوبنا سواك يا الله وارزقنا أجر صيامنا واجعلنا من المقبولين